بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، من الأحاديث العظيمة التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم بين يدي رمضان حديث أبي هريرة رضي الله عنه عند الترمذي، قال صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وغلقت أبواب الجحيم أو أبواب النار فلم يفتح منها باب، وينادي مناد وذلك كل ليلة: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. هذه المنح الربانية في هذا الحديث العظيم من الله بها علينا حتى نعود إلى الله سبحانه وتعالى، ولهذا وبهذا أصبح شهر رمضان دورة ربانية وأكاديمية عظيمة يتربى فيها العبد ويروض نفسه على طاعة الله وعبادته. أول ما قاله صلى الله عليه وسلم: إذا كان شهر رمضان فتحت أبواب الجنة صفدت الشياطين ومردت الجن. وهذا من أعظم المنن والمنح التي من الله بها علينا، أن تصفد الشياطين، بل تصفد المردة، ثم بعد ذلك تفتح أبواب الجنة، الأبواب التي نطمح جميعا أن ندخل منها، ونسأل الله يرزقنا وإياكم الفردوس الأعلى من الجنة. وتغلق أبواب الجحيم، أبواب النار التي ندعو الله في كل ليلة من رمضان: اللهم أعتق رقابنا من النار. أسأل الله يعتق رقابنا وإياكم من النار. وكذلك ينادي مناد لذلك العبد الذي أرقته الذنوب والمعاصي، ينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، أقبل على الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنط وأقبل. فهذه الليالي المباركة هي ليالي التوبة، ليالي العودة، ليالي التربية على التقوى. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ولذا يا باغي الخير أقبل على الله سبحانه وتعالى في هذه الليالي المباركة، تب إلى الله من كل ذنب، وكل ذنب عند الله يغفر، والله سبحانه وتعالى تواب رحيم. ويا باغي الشر أقصر، ذلك العبد الذي أسرف على نفسه بالمعاصي والذنوب ودخل عليه شهر رمضان ولا زال مصرا على الذنوب والمعاصي، أقصر عن الشر لأجل نفسك أنت أولا، ثم لأجل عباد الله ولأجل هذه الأرض التي نمشي عليها. ولعل الله سبحانه وتعالى أن يتوب عليك وأن يقبل توبتك وأن تدخل في ركاب الصالحين، ويخرج رمضان وقد غفر لك ذنبك، لأنه إن خرج رمضان ولم يغفر لك ذنبك فقد رغم أنفك، كما قال جبريل للنبي صلى الله عليه وسلم: رغم أنف عبد خرج عليه رمضان ولم يغفر له ذنبه. اللهم اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وتولنا ولا تولنا وليا سواك. هذا والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.